فنريد أن نربي الطالب الناقد الشجاع، بشرط ألا يسقط هنا أولا. كيف هذا؟ يكون هذا إذا كنت شجاعا جدا في تفكيرك حين تفكر. انسى هذا الدفع بالصدر والأسوار هذه الحديدية، وهذا خلاف السنة، وهذا على خلاف ما كان عليه السلف، وهذا لا، فكر كما تشاء، فكر كما تريد، لا يحجب عنك التفكير أحد. وإذا وصلت يوما فوجدت شيئا تظن أن في ديننا ما هو مخالف للفطرة أو للعقل أو للمنطق، فاتهم نفسك، اتهم نفسك، فإنه ليس في ديننا شيء مخالف للعقل، علمه من علمه وجهله من جهله. ولا تجعل بمجرد أنك سألت واحد فلم يحسن الجواب معناه أنه لا يوجد جواب. هل هذا الواحد هو يمثل الإسلام؟ ثم من هو هذا الواحد؟ واحد يبيع في البطاطا في الطريق، ما علاقة هذا بالإسلام؟ والله عنده لحية، شوية لحية. منذ متى كانت اللحية تقطر علما يعني؟ هذا لا يكون. إنما اسأل أهل العلم، أهل العلم به، أهل الذكر في ذلك الموطن. فلا تسأل المحدث عن الفقه، ولا الفقيه عن الحديث، ولا النحوي عن العروض، وهكذا. فإن المعتبر في كل فن قول أهله، كما لا تسأل عن الطب الميكانيكي، وهكذا. هذه قاعدة عقلية مسلمة. هناك دين ينبغي لك أن تجعل عقلك في الخارج قبل أن تدخل إلى المعبد. هذه النصرانية ليس ديننا. في ديننا نجعل أحذيتنا في الخارج، تدخل بعقلك. عندهم تجعل عقلك في الخارج وتدخل بلا عقل. يقول لك آمن أولا ثم فهم. لا، نحن نفهم بعدها نؤمن. فالذي يدعو إلى مثل هذه النصرانية في الإسلام ازووه عنكم في مكان بعيد. هذا لا يعرف دين الله. هذا الذي يوصلك إلى الزاوية ويقول لك هو هكذا ولا بد من التسليم للنصوص ولا بد، كأن تشعر أن دين الله تبارك وتعالى هذا نزل على مجموعة من الدراويش كان يقال لهم امشوا هكذا يمينا، امشوا شمالا، فيفعلون هكذا تسليم، ويستدلون ببعض ما جاء في التسليم للنصوص من بعض الصحابة على هذا المعنى. وهذا باطل يقينا، هذا باطل يقينا. فلا بد أن يفرق بين مجال الرواية ومجال النقد. لكن في نفس الوقت مع شجاعتك هذه المفرطة في تفكيرك وكذا، كن جبانا وفر فرارك من الأسد من القول. في قولك كن جبان. طبعا المفاهيم هذه مختلطة للأسف اليوم. هم أجبل ما يكونون في أذهانهم في عقولهم، أريد يشغل عقله أصلا، وأشجع ما يكونون في ألسنتهم. يتكلم بالكلمة وخلاص كل شيء عنده فيه رأي. السلف الذين كانوا يتوقفون كانوا يسألون عن بعض المسائل، لو يسأل عنها اليوم أي واحد ماشي في الطريق يجيب. لما كانوا يتوقفون؟ لأنهم لا يعرفون. أنا أزعم أن المسائل، مثلا مالك لما جاءه الرجل من الخوارزمي هذا أو الخراساني فسأله عن 48 مسألة فأجاب مالك في 42 منها يقول لا أدري. قال لا تدري لا تدري لا تدري لا 42 مسألة يقول لا أدري. أنا أشهد بالله لو يقع مثل هذا اليوم في مجلس، أي واحد مما سمي أول أمس شيخ يجيب عن 4 مسائل متتالية يقول لا أدري، خلاص لن يبقى واحد. إيش لا تدري ما لجيش لا بد أن يجيب. لماذا؟ لأنه تحول عندنا لا أدري معناه لا، يعني إيش هو لا أدري؟ يعني إذا عرف قولا يسمي نفسه يدري. لذلك تحولت لا أدري إلى 0 معلومات.
فهمتم؟ لذلك شق عليهم أن يقولوا لا أدري، لكن الأقدمون لم يقولوا إذا ما قتلت الشيء بحثا فقل به ولا تقل الشيء الذي أنت جاهله. ومن كان يرجو أن يرى متصدرا ويكره لا أدري أصيبت مقاتله. كانوا إذا كان في المسألة يعرف أقوالا لكنه يرى من نفسه أنه ربما كان هناك قول ما زال لم يحط به، لأن هذه المسألة لم يدرسها دراسة كافية شافية على وفق المنهج العلمي، يجيب فيها بلا أدري. وأنا أزعم أن كثيرا من هذه المسائل معلومات مالك فيها الذي قال فيها لا أدري، معلوماته فيها لو كانت عند واحد من أعتى العلماء اليوم لاعتبر تلك المعلومات فتحا علميا، ولخرج علينا بمذكرة أو برسالة فيها ما لم يأتي به الأوائل. وإني وإن كنت الأخير زمانه لآت بما لم تستطعه الأوائل.